البنات خواتاتي، اني فرحانة فرحانة فرحانه، مانيش قادرة نهضر. شوفوا اني جبتكم direct للصاله، شوفوا الدار كاملة نظيفة ومسيقه، بصح مش حنهضروا عليها اليوم. راني فرحانة فرحانة فرحانه، لحمي تشوكت على بالكم، وحبيت نشارك معاكم الفرحة كيما راهي كيما راهي. ربي يعيشكم، ربي يحفظكم، ربي يخليكم ليا، ربي يعطيكم ويمنيكم ويحبب خلقه فيكم ان شاء الله. ربي يرزقكم. ام عبد المؤمن، ام عبد الرحمن، شكون ثاني يا ربي، شكون اللي عاونوني كامل اللي تفرجوا لي، خاصة ام عبد المؤمن، سامية وام عبد الرحمن والبنات اللي تفرجوني. سامحوني سامحوني نسيت اسماواتكم. ورونق، رونق اللي تفرجت لي بزاف، البنات اللي تفرجوا لي بزاف كامل، فاطمة. على بالكم الفرحة اني ناسية. شوفوا اليوم ما تلومونيش، خلاص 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 خلاص، ما تلومونيش ما تلومونيش. البنات دخلت للقناة لقيتها كملت 4000، صبوحة صبوحة كملت 4000. ربي يعيشكم، هذا كامل بفضل ربي سبحانه وبفضلكم يا البنات، ربي يعيشكم. على بالكم ما كنتش حاسبة بلي صبوح راح تكمل 4000، ما كنتش حاسبة يا البنات، malgré مالفا نكمل 4000 ساعات، des fois نكملها البنات في أقل من شهر، بس بسبب ال signal والحوايج اللي صراو لي البنات في القناة تاع صبوحه وفي القناة تاع الريف. يأست، صراو لي فيها بزاف ال signal، بزاف les problèmes، حتى وين حتى وليت نحط الفيديو هاك من l'essentiel. على بالكم ما كان نعاود الحكاية، بس الحمد لله بفضلكم وبفضل ربي سبحانه هو الاول، وبفضل تعبي وبفضلكم. اني ميتة بالفرحة، قلت نشارك معاكم اللحظة درك وين شفتها درك، وبفضل تعبي وبفضلكم انتم وساعدتوني وعاودتوا تفرجتوا الفيديوهات القديمة. على بالي مش ما تحبوش تفرجوا فيديوهات قدم، ما انا ما نحبش مثلا نتابع وحده تعجبني ويعجبوني روتيناتها ويعجبوني فيديوهاتها، بس كي نتفرج فيديو ما تحلاليش نزيد نعاود، نحب نتفرج ديما حاجة جديدة، ما نشتيش نتفرج حاجة déjà شايفتها من قبل، على بالي واش كاين تفاصيل فيها. بس انتم خاطر تحبوني صح وتحبوا لي الخير وحبيتوا تفرحوني وحبيتوا تفرجوا عليا وحبيتوا تعاونوني، تفرجتوا لي les vidéos القدم، les vidéos القدم، رغم انه القناة كانت محجوبة ما تبانش، بصح صحاباتي يدخلوا للقناة ويدخلوا للفيديوهات القدم ويتفرجوا، حتى ال search تاعها عاود طلع. يا ونحبكم نموت عليكم، اطلبوا واش حبيتوا في التعليقات تاع الفيديو هذا، اطلبوا واش حبيتوا وطلبوا عينيا نمدهم لكم. نحبكم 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 نحبكم. ودرك نحل لكم قناة تاع خياطة، يا لو كان نحط فيها فيديو في سمانة، يا لو كان نحط لكم فيديو في سمانة، نوعدكم نحل قناة تاع خياطة. هيا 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 حطوا لي كم واش حبيتوا تحت هذا الفيديو، اعطوني العناوين اللي راكم حابينها، يعني المواضيع اللي حابينها، واش غيبت لكم، نرتبهم كامل يا البنات في قائمة الحوايج اللي راكم حابين تتعلموها، ونبدا لكم تفصيل تفصيل، نبدا لكم حاجة حاجة باذن الله. وعد الحر يدين، رغم انه والله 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 يا البنات القنوات راهم صعاب للخدمة، وخاصة تاع الخياطة البنات، خاصة تاع الخياطة، بس حنروح نفتحها لوجه الله ولوجهكم انتم البنات، وان شاء الله تكون صدقه جارية عليا وعلى امي الغالية ربي يرحمها. أنا فرحانة ما على باليش واش نهضر l'essentiel. المهم حبيباتي ما خليتونيش نخسر، ما خليتوش تعبي يروح في الباطل، حتى انا نحاول نعاونكم بالشيء اللي نقدر عليه. اقسم بالله نفتح لكم قناة تاع خياطة، اقسم بالله. بس حبيت نقول لكم حاجة خلاف دركا، بما انه صبوحه c'est bon، ما تزيدوش تتفرجوا في صبوحه، ça y est صبوحه ما تزيدوش تتفرجوا فيها، درك نبدل لها الاسم c'est bon صبوحه ما تزيدوش تتفرجوا فيها. دركا مازالوا لي البنات واش نقول لكم 4 سوايع، لو كان تتفرجوا لي 4 سوايع، كون 4 فيكم كل وحده تتفرج لي ساعة في القناة تاع الريف. درك نحط لكم الرابط تحت الفيديو هذا، القناة تاع الريف، لو كان كل وحده فيكم تتفرج لي غير شوية 4 سوايع يفضل اليوم، يفضل المشكل تاعها. درك نفتح قناة تاع خياطة ليكم انتم، ماهيش للبيع القناة تاع الخياطة، القناة الخياطة ماهيش للبيع، اقسم بالله نفتحها لوجوهكم ولوجه اي وحده راح تدخل جديدة حابة تتعلم métier تنفع روحها ولا تعيش به ولادها ولا تعيش به روحها ولا تحفظ به كرامتها. ان شاء الله يكون صدقه جارية عليا وعلى والدتي. و وراح نزيد نفتح قناة خلاف تاع روتينات، نولي نهار نحط في عالم سمسومه، هذه جديدة اللي راكم تتفرجوا فيها درك، الروتينات نولي نحطهم نهار هنا ونهار هنا، خاطر هذه عالم صبوحه، عالم سمسومه هذه اللي راكم تتفرجوا فيها درك، هذه عالم سمسومه، سمسومه World، هذه مانيش حابة نبيعها البنات. ان شاء الله اذا عاونتوني في القناة الجديدة اللي راح نحل الروتينات، القناة الثانية درك تولي هذه عالم سمسومه القناة الاولى نخليها طول، ونحل قناة خلاف تاع عالم سمسومه 2 مثلا، هذيك نطلعها ونبيعها باه نسترزق على روحي البنات. حتى انا زواليه ونخدم باش نعاون روحي وباش نطور روحي، وانا ثاني وليا كيفي كيفكم وظروفي كما ظروفكم، فهمتوني؟ هاني قاعدة نسترزق حتى انا. اذا عاونتوني في القناة تاع سمسوم اللي راح نفتح الثانية تاع الروتينات، نولي الثانية نفتح ونبيع، وهذه نخليها، هذه القناة الام نخليها تبقى ديما ديما، هذه بيتنا السعيد والوحيد ولا l'essentiel. انا رايحة نوجد لكم فيديو. البارح اني كنت مريضه البنات، عولت نروح لل dentiste، في الاخر ما رحتش، تكرفصت البارح كتكوت سامحونا. عولت نروح لل dentiste، ضاع لي نهار، ما رحت لل dentiste، ما خدمت فيديو، يا ما خدمت في داري، ما درت والو. mais استنى ماما، mais درك اني رايحة نخدم لكم فيديو باش نحطه على الساعتين باذن الله كيما مالفه. بسم الله، باش نحطه على الساعتين البنات كيما مالفه. شوفوا كتكوت، شوفوا 5 دقائق دخل الصالة، على بها ديما قفلتها. قلت لكم البنات نروح نخدم لكم فيديو اللي راح ينزل على الساعتين. وش هي الاخرى سمسومتي؟ من بعد نشوف كيفاه نفتح، نشري numéro جديد باش نفتح لكم القناة تاع الخياطة والقناة الروتينات جديده. يو نحبكم مليار، نحبكم مليار، ربي يخليكم ليا ان شاء الله. راني ندعي لكم، صدقوني راني ندعي لكم من صمصونة قلبي. فرحتوني صح وبينتوا لي بلي تحبوني صح. ميرسي لكل وحده دعمتني، يا لو كان تفرجت لي دقيقه، ما نقولش على الفيديوهات جدد نهضر، يا لو كان تفرجت لي دقيقة نية منها انها تعاوني وتفتح عليا هذا الكربة، على خاطر كنت في كربه البنات، خدمة تاع 6 شهور قريب راحت لي هباء. صدقوني راني تعبه مع القنوات، راني ما نرقد كيما الناس، ما نخدم شغلي كيما الناس. l'essentiel ما نشكيش عليكم، مهم الحمد لله عاونتوني وما خليتوش التعب يروح في الباطل. ادعموا الفيديوهات ديما، كثير من التعليقات و les j'aime باش هكا ال signal ما ياثرش علينا، ال partage، اكتبوا عبارات ملاح في التعليقات ولا ديروا ايموجي تاع قلوبه وحوايج ملاح باش يفهم اليويو بانه راكم حابين المحتوى. اذا تخرج لكم مرة مرة هذاك الاشعار اللي يقولوا لكم واش رايكم في هذا المحتوى، سيء، جيد، جيد جدا، وهذاك الاختيار شغل زعما يقول لكم واش رايكم في المحتوى، بلا ما نوصيكم خليوا راي مليح باش هكا البنات تقوى القناة ويقوى الاقتراح تاعها. l'essentiel نحبكم ياسر وموت عليكم. ان شاء الله تقعد هذه عالم سمسومه، سمسومه World اللي رانا فيها درك، اللي راكم تتفرجوا فيها دركا، ان شاء الله تكون القناة الرسمية تاعنا والقناة الام اللي نقعدوا فيها ان شاء الله ديما مع بعضنا. ان شاء الله ما نزيدش نحتاج باه نبيع، فهمتوني؟ كما قلت لكم راح ندير قنوات خلاف، قناة خلاف نطلع ونبيع، بس هذه اني ناوية نخليها اذا عاونتوني اكيد حبيباتي. انا عليا بالخدمة وانتم عليكم بالدعم حبيباتي. نحبكم ياسر موت عليكم. ما تنساوش دوك نخليكم الرابط تاع قناة الريف تحت هذا الفيديو، لو كان تتفرجوا لي فيديوهات القدم، الفيديوهات القدم خاصة المتابعات اللي دخلوا جدد ما يعرفونيش، منها تتعرفوا عليا ومنها تعاونوني يطلعوا لي سوايع، مازالها غير ربع سوايع، غير ربع سوايع. نحبكم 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 حتى تفض الدنيا. هيا استنوني على الساعتين في القناة هذه في فيديو جديد، روتين مطرطق.